كرة القدم راح تفتقد كثير من بعد هالثنائي. صدقني إذا كنت بتحب كريستيانو رونالدو أو بتحب ليونيل ميسي، استمتع فيهم الاثنين لأنهم بآخر أيامهم الكروية. استمتع بكريستيانو رونالدو واستمتع بليونيل ميسي، لأنه لحظة الاعتزال قربت أكثر من أي وقت مضى. رونالدو وميسي عم بيعيشوا آخر أيامهم الكروية، وبآخر فتراتهم رونالدو مع المنتخب البرتغالي بيسجل هدفين ولا أجمل، وليونيل ميسي بيسجل هدفين مع المنتخب الأرجنتيني بتصفيات كأس العالم. يا أخي كبروا بالعمر، صاروا بال30 وبال40 ولسه عم بينافسوا بعض، ولسه عم بينافسوا لاعبين شباب ليثبتوا إنهم هم الاثنين الأفضل بكل تاريخ كرة القدم. الأفضل، بتحب رونالدو أو بتحب ليونيل ميسي، صنفهم الاثنين بالقمة يا رجل، لأنهم راح يجي وقت ويعتزلوا فيه الاثنين، ووقتها راح نخسر متعة كبيرة بعمرنا ما راح نحلم فيها.